شوف شوف شوف، انا ما اتحمل منوبه، شو بحتار والله. انا نازل اسبح، اللي بده يسبح يجي لعندي فورا. شوف شوف شو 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 بدك تعمل؟ لك شو بدي اعمل؟ لك شو بدي اعمل؟ ما راح شايف الشوب؟ شوف الميت المسبح كأنها عم تقول لك الزيت تشك فيني سباح يعني بس. ايه والله وانت جبتها. ايش رايك اقطع ابدل لبسي، البس شي شورت على شي تي شورت هيك تكون ملونة حلوة وننزل نتشك سوا. بس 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 عندك انت وياها وياه، ايش كنتوا تعملوا؟ ايش بدنا نعمل امي؟ بدنا ننزل نسبح، اخذنا قرارنا هلا خلص. اي لا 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 بوقتها هلا، اترك لي هالمسخره، تعال بدي بعدك تجيب لي كم غرض بدي اطبخ، يلا بسرعة. قورك يا ربي يا ربي، بس تشوفني مبسوط ومروق بتيجي بدها تعكرني. طيب فيني هلا اسبح وبعد ما اسبح بطبخ وبجيب لك بدك اياه. لا انا قلت هلا يعني هلا، لا ما راح اطبخ واليوم ما في اكل. رايح رايح مضروب على قلبي، اصلا ما في غير بالبيت كلياته تجيب طلبات، انزلوا اسبحوا انتوا، انا مضروب على قلبي رايح. كله جيب كله جيب كله جيب، ما في حدا بالبيت غيري كلياته بيعرف يجيب اصلا. لا شو هاي؟ عندك اقول لك وين بدك تروح؟ لا شو هذا بالزيك؟ ايش عم تعمل انت؟ شو بقى بشريك؟ بعرفك عم تطلع على الطاير. انا والشباب عاملين هيك حرب على الضيق بالشارع. حرب؟ حرب شو بالله؟ حرب المي ضد المي. نعم. ايه وشلون بتلعبوها بالله هي انتو؟ رايح اشرح لك، بتجيب نفاخات هدول بتعبيهم مي وبتضربوها على بعضكم، لازم تجي على جسمك ما بأثر، بس اجت على راسك ضربة head shot وبتخسر وتضرب. اوه يا حيوان، عجبك هيك؟ والله ماني عارف اقول لك. اجتني فكرة جهنمية. والله شكله اليوم حتصير حرب غير شكل. والله شكلها اليوم رح تكون حرب بتجنن. ابو عبادة؟ وين عبادة؟ كل هاد ما اجى؟ ما بعرف بس تأخر يعني، ليكون ماركت دايتين وبجي. طيب الله حي المراجل، انا جيت، لك هي جبتي كمان هون. اي لك اهو جيتكم كبسة مشان اشوف شو عم تعملوا. ولك انت وين كنت كل هاد؟ وين كنت؟ كنت عم بحضر شغله خرافية بتجنن كثير، بما انه الجو شوب وما حدا طايق حاله النوم، جبت لكم لعبه بتجنن. لعبه؟ وشو هي اللعبة؟ الله اكبر، احسبوا حسابي معكم ها، بدي العب معكم. الله حيو، يعني تحدي؟ انا بموت بالتحديات، سمعني سمعني. شوف يعني مثلا هلا فهموني ايش رح نعمل بالضبط؟ انا هلا ما فهمت، اسمعوني منيح، هي اللعبة اسمها حرب المي ضد المي، هدول النفاخات رح نشوفهم على بعض، إذا اجت على جسمك عادي، إذا اجت ضربة head shot على راسك بتخسر وتطلع لبرا، تمام؟ مع ذلك ما فهمت، يعني انا هلا ايش بدي اعمل؟ طيب شلون بدي فهمك انا؟ لحظة لحظة، سامحني بس. يخرب بيتك من حالك، وايش عملت دولة؟ طول بالك، كنت عم بفهمك ايش عم انا يعني عم بفهمك. والله كثير ضحكتك ام عبادة؟ انت هلا افرجيك لاشوف، خدي هي. اخ يخرب بيتك يا ابو عبيده، خذ هي لك. اه يا بنت والله ماني ساكت، بلشت الحرب والكل يا عيني عليكم، هذا هو المطلوب، كله يضرب على بعضه، كله يضرب على كله بسرعة. خدي هاي خدوج. اه يا حشرة يا مجنونة، امبارح الحركة يخرب بيتكم من حالكم، عيلة يهود انتم، ولا واحد جي، اوعى تخليها تهرب، ولا اي على دمي ما بخليها تهرب، وين بدها تروح؟ بدي خطة ضرورية، بدي خطة ضروري، مشان شو الخطة؟ وبعدين؟ خدوج. موجودة؟ خدي هاي لقلك. اه خدي هاي. اه يا حقي والله جاي. اه يا حشرة، انت بيتك قلبي ما منك، تعال افرجيك. يخرب بيتك، لك كبست صواب لازم تتكرسح منه. بسيطة. خذ هي. ماتت علي معوده، خدي لي هي. يا ختيار الجن. عندك، خدي هي. ما حسبت. يخرب بيتكم اثنين علي. هذا صار اسمه غش ها. يا حقيرة يا ام عبادة، يخرب بيتك. وين بدك تروحي؟ لحقك لحقك. وينهم؟ وين راحوا هدول؟ وين؟ بفرجيك يا خدوج الحقيرة، وين بدك تروحي؟ بسيطة. الله، هدول بقي معي بس والله. ايه لك ليه هدول بدي الحق فيهم؟ لازم اسرق لي وحدة دايما عند عبادة. شوفوا وين متخبية الحقيرة. مجودة مجودة، طلع. شوف شوفي، طلع لهنيك، طلع. يلا مع بعض، 1 2 3. يا حشرة يا عبادة، يخرب بيتك. يا حشرة يا مجود الحقير، يخرب بيتك. وين بدك تروحي يا حقيرة؟ خذي هي. يا حقير يخرب بيتكم اثنيناتكم علي. خذ هي. شوف المتوحشة، يخرب بيتك. لك حشرة مجودة، خذ هي. يخرب بيتك، توحشت هي. وعميان كمان. بس رجعت نوى، اشوف رجعت نوى. ايوه خليك هيك. يا حقيرة. وانت يا مجود الكلب سنوى هي. خليت منها ما عرفت تضربني. شوف الغباء. وربحت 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 وربحت. تكسب. خدي هي. وكسبت وكسبت. كسبت. ما حدا رح يكسب هالتحدي غيري. رايح اجيب لك امك لجنبك. ام عويدة جايكي. وين راح؟ وين راح يخرب بيته؟ وين راح؟ وين؟ وين وين وين؟ الله، ليك ابو عبيدة. يخرب بيتك. خدي هي. ما حزرت، ما حزرت والله. ما فشرتي تيجي علي، يخرب بيتك. قولي تيس تيس. وين بدك تروحي يا ام عبيدة؟ تعي هون جايكي. بس اشوفها وين متخبية، لا اجيبها وحدة هيك شوت بنص وجهها. قولي صار وراي، صار وراي. يا حقيرة، ليك وقعتي يا ام عبيدة، لا تحركي. قولي صاروا الاثنين حوالي. وين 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 بدك تروحي؟ طالع حجي، طالع. قولي خسرت خسرت. لا هيك ما بصير، نياتكم على هيك غش ما بصير. عندك عندك، لا تحركي. عندك عم تخبطيني يا بنتي، وقفي. عندك عندك، والله وقعتي يا ام عبيدة. لا ما حزرت، انا ام عبيدة ما بتستسلم بسهولة. طاول، خذوا هدول، خذ هي. يا زبالة يخرب بيتك. يا حقير يا ابو عبيدة يخرب بيتك. خذي هي كمان. يا ختيار الجن. وعمية كمان كمان. والله شكلها هي حتجيب بدها تعذبنا. تتذكر خطة اتفقنا عليها؟ أنا اللي بتذكرها. يلا ضربة مزدوجة مع بعض، هيت شوت. ولي هدول ايش بدهم يعملوا؟ ايش بدهم يعملوا هدول؟ يلا 1 2 3 اضرب. خذي هي. هيت شوت قلت لي مو؟ yes yes، وكسبت وكسبت وكسبت. عبادة يا عبادة. ليش ترك الباب مفتوح؟ لك معبية مي؟ هذا اكيد عم يلعب من اللعبة اللي قلت له عليها. مين الحيوان اللي شلفه؟ With.